السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا أعزائي الطلبة والطالبات في فيديو جديد. ملي كنا شفنا l'introduction ال module ديالنا ديال l'échantillonnage et l'estimation، في هاد la séance هادي ان شاء الله غنبداو ال chapitre الاول ديالنا، هي détermination la taille de l'échantillon. يعني كاع les chapitres اللي عندكم في هاد ال module، من اول chapitre غادي نمشيو دقه دقه تنكملو ان شاء الله ال module ديالنا كامل، كل chapitre نخدمو ونعطيه حقه. اذا في ال chapitre الاول ديالنا ديال détermination la taille de l'échantillon، الهدف من هذا ال chapitre هذا هو نحددو ديك la taille de l'échantillon. شنو قلنا على la taille ديال l'échantillon؟ باش كنرمزو ليها ب N صغيره. اذا حنا في هذا ال chapitre الاول مطلوب منا نحددو ديك la taille ديال اش؟ ديال l'échantillon اللي كنرمزو ليها ب N صغيره. اذا في هذا ال chapitre هذا غادي نحاول نوريكم واحد المراحل اللي غتبقى تدوز منهم في هذا ال chapitre وكيفاش تتعامل معاه. اذا حنا في اول étape عندنا هي نعرف la question، اشنو المطلوب مني. اذا باش نعرف راسي انا خدام في ال chapitre ديال détermination la taille de l'échantillon، اول مرحلة خاصني نقرا la question، نعرف المطلوب مني انني نحدد ليه la taille. خاصك تقرا la question مزيان، تعرف ان في la question عندك مطلوب منك انك تحدد la taille، تجبد la taille. des mots clés اخرين يقدر تلقاهم في السؤال بطريقة اخرى، تقدر يقول combien la taille، quelle devrait être la taille، pour quelle valeur de N. N شناهي؟ قلنا هي ديك la taille ديال l'échantillon. اذا في هاد ال chapitre الاولى ديال détermination la taille de l'échantillon، باش نعرف راسي انا خدام في هاد ال chapitre هذا، اول مرحلة كنمشي نقرا la question، نعرف في la question مطلوب مني انني خاصني نحدد la taille. هادي mots clés عطيتهم لك اخرين، تقدر تسمع combien la taille، quelle devrait être la taille، pour quelle valeur de N. هادو غتبقى تصادف معاهم بزاف في les exercices، في التمارين. اذا اول étape في هاد ال chapitre باش نعرف راسي خدام فيه، خاصني نقرا la question، نعرف مطلوب مني انني خاصني نحدد ليه la taille. يعني هذه اول étape. ملي غنمشيو للتطبيق غادي نوريكم كلشي. l'étape الثانية او المرحلة الثانيه، خاصني نعرف واش التمرين اللي عندي تما واش moyenne ولا ديال proportion. خاصني نفرق واش التمرين راه ديال moyenne ولا ديال proportion. الا كان تمرين ديال moyenne، des mots clés اللي كيكونوا عندي، كيكون عندي في l'exercice كنسمع كلمة écart type. غير لا كان l'écart type راه تمرين ديال moyenne. واحد les valeurs، دوك القيم كيكونوا عندي من غير واحد ال valeur ديال seuil de confiance او ال probabilité، كيكون كلشي دوك les valeurs الاخرين راهم كبر من واحد. اذا سيدي باش يكون التمرين هذا ديال ال moyenne، خاصني نسمع كلمة écart type، ودوك القيم الاخرين اللي كيكونوا عندي من غير ديك القيمة ديال seuil de confiance اللي كيكون عاطيها لك، غادي نوريها لكم، او السمية الاخرى اللي عندها ال probabilité ديالها، خاص يكونوا les valeurs الاخرين كلهم من غير ديك هذه ديال seuil de confiance كلهم يكونوا كبر من واحد. اذا باش يكون التمرين راه ديال moyenne، خاص يكون عندي فيه l'écart type و les valeurs الاخرين اللي عندي راهم كبر من واحد. هنا اتفقنا. باش يكون التمرين ديال proportion، des mots clés كيكونوا عندي، خاصني نسمع كلمة la fréquence، كلمة proportion. اذا راه باين، خاصك غير تقرا التمرين. باش يكون التمرين proportion، كنسمع كلمة la fréquence وكنسمع كلمة proportion، وتا دوك les valeurs كيكونوا عندي هنا باش يكون التمرين ديال proportion، من غير داك ال valeur ديال seuil de confiance، les valeurs كلهم اخرين اللي بقاو عندي كيكونوا لي صغر من واحد. اذا هادشي اللي كاين هنايا، اتفقنا. في هاد المرحلة الثانية خاصني نعرف واش هذا تمرين ديال ال moyenne ولا تمرين ديال proportion. باش يكون تمرين ديال ال moyenne، راه كيبان ليا المؤشر عندي écart type، دوك القيم الاخرين راهم كبار من واحد. باش يكون تمرين ديال proportion، كيكون عندي la fréquence، كيكون عندي ال proportion، des mots clés كتبين لي ان هذا تمرين ديال la proportion، دوك les valeurs الاخرين كيكونوا عندي كيكونوا صغار من واحد. une fois يبان لك écart type، les valeurs كبر من واحد، راه تمرين moyenne. une fois كيبان لك داوي لك التمرين كلمة la fréquence، بقى كيقول لك la proportion، حتى دوك القيم اللي عندك راه صغر من واحد، هذا تمرين راه ديال proportion. اذا l'étape الثانية خاصني نعرف انا واش التمرين راه moyenne ولا تمرين proportion. اذا وريتكم باش تفرق بين راه التمرين ديال ال moyenne وبين التمرين ديال proportion. ومني غادي نمشيو للتطبيقي غادي يبان لنا كلشي اكثر. l'étape الثالثة هي اللي عليها كلشي، هي détermination de la taille de l'échantillon، كيفاش نحددو هاد la taille ديال l'échantillon. اي سيد، دزنا من هاد l'étape الاولى ودزنا من هاد l'étape الثانيه، l'étape الثالثة بغينا نحددو هاد la taille ديال l'échantillon. عرفنا راسنا خدامين في ال chapitre الاولى ديال هادي كيفاش نحددو la taille. دزنا من la question، دزنا من l'étape الاولى، دزنا من l'étape الثاني، عرفناه راه تمرين واش ديال ال moyenne ولا ديال proportion. l'étape الثالثة باش نحددو هاد la taille هادي، اول حاجة خاصني نقرا التمرين، نعرف ان la loi ديال ال variable aléatoire يكون inconnue. اشنو كنقصد ب la loi ديال ال variable aléatoire يكون inconnue؟ خاص الحس ديال la loi normale ما يكونش d'accord ليا. اذا باش نحددو حنا هاد la taille هادي، خاص اول حاجة يكون la loi ديال ال variable aléatoire يكون inconnue، الحس ديال la loi normale ما كيدورش عندك في التمرين. automatiquement الحس ديال la loi normale ما كيدورش عندي في l'exercice. حنا باش نحسبوا هاد la taille ديال l'échantillon هادي، بنحسبوا هاد la taille ديال l'échantillon هادي، كنخدموا بالعلاقة ديال l'inégalité de binôme Tchebyshev. هاد العلاقة هي باش كتحسب la taille ديال l'échantillon في ال cas ديال moyenne. وفي ال cas ديال proportion. غادي نعاود باش الامور تكون مضبوطه. دزنا سيدي من l'étape الاولى، عرفتي المطلوب la question انك هو تحدد la taille. كدوز l'étape الثانيه، تعرف ان عندك تمرين راه ديال ال moyenne ولا ديال ال proportion. دزتي من l'étape الثانيه، عرفتي راه تمرين ديال ال moyenne ولا تمرين ديال ال proportion. كدوز l'étape الثالثه. L'étape الثالثة مطلوب منك فيها هو تحدد لينا ديك la taille ديال l'échantillon. حنا باش نحددو هذيك la taille ديال l'échantillon اللي هي n، خاص يكون عندي la loi ديال ال variable aléatoire يكون inconnu. الحس ديال loi normale يكون ما كيدورش عندي. Automatiquement الحس ديال la loi normale ما كيدورش عندي، كنحسب هاد la taille بالعلاقة ديال l'inégalité de Benjamini-Tchebycheff، هي اللي غادي نوريكم دابا. اذا حنا وريتكم les étapes باش نعرف راسي خدام في ال chapitre الاولى وشنو هما المراحل اللي كندوز منهم حتى كنحسب هاد la taille. يعني باش نحسب هاد la taille، دزتي من l'étape الاولى والثانيه، خاصني اول حاجة نشوف la loi ديال ال variable aléatoire يكون inconnu. الا كان inconnu، يعني الحس ديال la loi normale ما كيدورش، كنحسب هاد n ب l'inégalité de Benjamini-Tchebycheff. هاد العلاقه ديال l'inégalité de Benjamini-Tchebycheff غادي نشوفوها اولا في ال cas ديال ال moyenne وكيفاش كنتعاملوا معاها، وفي الحصة الجاية ان شاء الله غادي نشوفوا ال cas ديال proportion. هيا سيدي، العلاقة ديال l'inégalité de Benjamini-Tchebycheff في ال cas ديال ال moyenne. كتجي تكتب لي العلاقه، دزتي من l'étape الاولى، دزتي من l'étape الثانيه، عرفتي la loi ديال ال variable aléatoire راه inconnue، كتحط لي، عرفتي تمرين راه ديال ال moyenne وبغيت تحسب la taille وكان la loi ديال ال variable aléatoire راه inconnue، كتحط لي العلاقة ديال l'inégalité de Benjamini-Tchebycheff في ال cas ديال ال moyenne. اشنو كتقول لك؟ كنديروا ال probabilité بين قوسين، هذه la valeur absolue، هذه القيمة المطلقه، ها هو ديال x barre ناقص m القيمة المطلقة اصغر قطعا من ليبسيلون، كتكون واحد القيمة مهملة اكبر او يساوي واحد ناقص الفا. كتكتب العلاقة كما هي، كنشرح لكم كل حاجه، غير كتب العلاقة وراها كتحط العلاقة الاخرى نيشان كتحسب بها. هاد x barre سميها هو ال moyenne de l'échantillon، هاد m سميها هو ال moyenne de la population، هاد ليبسيلون هي ال précision souhaitée، هي ديك الدقة مطلوبه. هاد واحد ناقص الفا قلنا هي seuil de confiance، او السمية الاخرى اللي عندها كتكون probabilité. الا كان عندي في التمرين seuil de confiance هاد واحد ناقص الفا، كان عندي في l'exercice مثلا هو 95%، حنا بغينا الفا، هاد الفا هادي ديما راه هو الباقي من هاد 95% باش نكملو حنا 100%. شحال بقى خاصني هنا باش نكمل 100%؟ الفا راه هو الباقي باش نكمل 100%. شحال بقى باش نكمل 100% من 95؟ اللي هي 5%. ديما الا جبتي seuil de confiance alpha راه كتجبدو راسك. هاد الفا هادي عندو سميه كنسميو le risque، او كلمة اخرى هي l'erreur. اذا باش تجبد الفا خاص يكون عندك seuil de confiance او ال probabilité. الا كان 95%، الباقي ديالو هو الفا. كذلك ثاني الا كان seuil de confiance عندي في l'exercice هو 99%، بغينا نجبدو الفا، راه قلنا هو الباقي من seuil de confiance باش نكمل 100%. هنا باش نكملو 100%، شحال بقات خاصنا باش نكملوا 100%؟ اذا الفا في هذا ال cas هو 1%. اذا كان عندك seuil de confiance alpha هو الباقي باش تكمل 100%. اذا هادشي كلشي اتفقنا عليه، عرفنا ان هاد seuil de confiance الباقي ديالو راه هو الفا اللي هو le risque او l'erreur باش نكملوا ديك 100%. اذا عرفنا ثاني ان في العلاقة ديال l'inégalité de Benjamini-Tchebycheff كل حاجة اشنو فيها تما. كنحطوا العلاقة كما هي وبغينا نحددوا ديك la taille، كدوز نيشان كتحط لي n كتساوي l'écart type carré اللي هو sigma carré كيكون عندك في l'exercice l'epsilon carré في الفا. اذا هادشي اللي كاين هنايا، دزتي من l'étape الاولى، دزتي من l'étape الثانيه، بغيتي تحدد لي ديك la taille ديال l'échantillon، عرفتي la loi ديال ال variable aléatoire inconnue، الحس ديال la loi normale ما كيدورش عندي، وكان التمرين ديال ال moyenne، كنحسبو بالعلاقة ديال l'inégalité de Benjamini-Tchebycheff. في ال cas ديال ال moyenne كتحط لي غير هادي وراها كتجي تحط لي n la taille ديال l'échantillon كتساوي sigma carré، كيكون عندي هادشي كلشي معطيات في التمرين، l'epsilon carré في الفا، وكتحسب ليه كل حاجه. اذا كاينه l'inégalité de Benjamini-Tchebycheff في ال cas ديال ال moyenne، هي اللي غنشوفو دابا، هي اللي خدامين عليها. عاد غنشوفو ثاني ال cas ديال proportion. اذا وريتكم كل حاجة مناش كندوز، شرحت لكم كل مرحلة باش نعرف راسي خدام في ال chapitre الاولى ديال la taille ديال l'échantillon. كندوز من l'étape الاولى، نعرف منين المطلوب انني خاصني نحدد ليه، نعرف ان المطلوب هو نحدد ليه la taille. ولا كنسمع combien، quelle devrait être la taille de l'échantillon، pour quelle valeur de n. L'étape الثاني، عرف هذيك راه تمرين ديال ال moyenne ولا ديال ال proportion، اتفقنا عليها. باش يكون تمرين ديال ال moyenne كتكون عندي des mots clés، l'écart type، les valeurs من غير ديك seuil de confiance كيكونوا كبر من واحد. باش يكون تمرين ديال ال proportion كنسمع كلمة la fréquence، كلمة la proportion، وديك les valeurs كيكونوا عندي صغار من واحد. L'étape الثالثه، كنحددو هاد la taille هادي، خاصني نلقى ان la loi ديال ال variable aléatoire يكون عندي inconnue. الحس ديال l'arbre normal ما كيدورش، كنخدموا بالعلاقة ديال l'inégalité de Binôme. ماشي بيتير في ال cas ديال moyenne هي اللي كتشرح لكم، كنحط العلاقة كما هي. اللي كان عندي seuil de confiance، قلنا الفا راه هو le risque او l'erreur هو الباقي من داك seuil de confiance باش نكملوا 100%. كنحطوا العلاقة n كتساوي sigma carré على l'epsilon carré في الفا، وكتحسب ليه عادي la taille ديال l'échantillon ديالك. في ال cas ديال ال moyenne ملي كيكون عندي la loi ديال variable aléatoire راه inconnue. غادي نمشيو l'application الاولى باش نوضحوا الامور ديالنا مزيان. غادي نشوفوا l'application الاولى، نقراو l'application ديالنا باش نوضحوا فيها الامور مزيان. قال لك سيدي: un vendeur souhaite estimer à 10 dirhams près le montant moyen d'achat effectué par chaque client, c'est-à-dire on se fixe une marge d'erreur de 10 ans. L'analyse des résultats, une pilote étude a montré que l'écart type des achats, l'écart type شحال كيساوي؟ هو 100 درهم. Si on se fixe un seuil de confiance طاح ليا هو 95%. هنا شنو قال لي؟ Détermination la taille de l'échantillon nécessaire. اذا حنا قلنا اول حاجة قبل ما نبدا نجاوب، باش نعرف راسي انا خدام في ال chapitre الاولى ديال نحدد la taille ديال l'échantillon، خاصني نمشي نحدد la question، نعرف من la question المطلوب انني خاصني نجبد la taille. هنا شكون اللي غيحدد ليا la question؟ هنا جينا كنقراو نص التمرين هادي، كتوصل هنا كتلقى لك détermination la taille de l'échantillon nécessaire. اذا هنا هذا اول مؤشر، انا خدام في ال chapitre الاولى ديال la taille ديال l'échantillon. عرفناها، قلنا عرفنا راسنا خدامين في ال chapitre الاولى نحددو ديك la taille de l'échantillon. هاو طلب مني نحدد ديك la taille. كندوز l'étape الثانيه، نعرف عندي فيه واش تمرين ديال moyenne ولا تمرين ديال proportion. خاصك تقرا غير التمرين وغيبان لك شنو كاين. الا جينا قرينا التمرين، قالك un vendeur souhaite estimer à 10 dirhams près le montant moyen d'achat effectué par chaque client, c'est-à-dire on se fixe une marge d'erreur de 10 ans. L'analyse des résultats, une étude pilote a montré que l'écart type، يعني ها هي ذكرت لي كلمة l'écart type. هذا اول مؤشر على انه تمرين ديالاش؟ راه ديال ال moyenne ماشي ديال proportion. ما ذكرت لي هنا لا كلمه proportion لا fréquence باش يكون هذا تمرين ديال la fréquence. اذا هذا تمرين ديالاش؟ ديال ال moyenne. ذكرت لي هاو كلمة écart type، ونشوفوا دوك les valeurs اللي عطاوني من غير seuil de confiance. عطاني l'écart type ها هو 100، قلنا خاص يكون دوك les valeurs راه كبر من واحد. ها هو هاد ال valeur غادي راه كبر من واحد. ثاني شنو اخر؟ عطاني 10، ثاني valeur راه كبر من واحد، وثالث valeur. صافي، هادو هما اللي عندي هنا. قلنا دوك les valeurs الاخرين من غير ديك seuil de confiance كيكونوا كبر من واحد، وذكرت عندي كلمة écart type، ها هو 100 راه كبر من واحد، 10 كبر من واحد، ومن غير هادو ذكرت لك كلمة ديال écart type. اذا التمرين ديالاش هذا؟ التمرين سيدي ديالاش؟ راه ديال ال moyenne. ها l'étape الثانية حتى هي دزنا منا وشرحناها دقه دقه. نص التمرين اللي بغينا نترجموه علاش كيدوي لنا بالعربيه؟ قال لك يرغب واحد البائع في التقدير المتوسط في مبلغ المشتريات الذي قام بها كل عامل في حدود 10 دراهم. أظهرت واحد التحاليل نتائج دراسة تجريبية أن سعر الشراء النموذجي، السعر النموذجي راه هو داك اللي عطاني تما. هادشي اش كيدوي ليا النص، نعرف المطلوب مني. اما حنا العربية ما عندنا ما نديرو بها، نعرف السؤال علاش داوي. هاد السؤال هنا قال لك حدد ليا la taille. دزتي من l'étape الاولى، عرفتي المطلوب، ان المطلوب منك خاصك تجبد la taille. L'étape الثانية تعرف التمرين واش ديال ال moyenne ولا ديال ال proportion. عرفنا ان هذا راه تمرين ديال اش اسيدي؟ راه ديال ال moyenne. ذكرت عندي كلمة écart type، وديك les valeurs الاخرين اللي عندي راه كبار من واحد. L'étape الثالثة قلنا خاصنا نحددوا لي هاد la taille ديال l'échantillon، خاصني نشوف la loi ديال ال variable aléatoire واش inconnue. في نظركم هنا واش ذكروا لي هادشي راه distribué normalement؟ ذكر لي الحز ديال la loi normale. كنلاحظ هنا ما ذاكرينش الحز كاع ديال la loi normale ملي قرينا l'exercice، ما كاينش. اذا هنا غنجي نكتب لي في الورقة ديال الاجابه، حنا قلنا باش نحددوا ديك la taille خاص يكون la loi ديال variable aléatoire خاص يكون عندي inconnue. ها غنكتب لي la loi ديال variable aléatoire راه inconnue. ها هو سيدي كتبناه. ملي قرينا l'exercice لقينا الحز ديال la loi normale كاع مذكور. يعني حنا قلنا باش نحددوا ديك la taille في المرحلة الثالثة خاص يكون la loi ديال variable aléatoire راه inconnue، الحز ديال la loi normale كاع ما مذكور. هنا في هذه الحالة ملي كيكون la loi ديال variable aléatoire inconnue كنحددوا ديك la taille بالعلاقة ديالاش؟ ديال l'inégalité de binôme Tchebyshev. هنا غنحددوا العلاقة باش بين التمرين عندي في اين ال cas عندي في التمرين، واش ديال ال moyenne ولا ال proportion؟ التمرين ديال ال moyenne. ها العلاقة ديال l'inégalité de binôme Tchebyshev في ال cas ديال ال moyenne. كنشرح لكم كل حاجة دقه، كنكتبها بحال هكا: x barre ناقص m اصغر قطعا ايبسيلون، قلنا هي القيمة المهملة اكبر او يساوي واحد ناقص الفا. حدي كنحط ليه هادشي بحال هكا، كنحبس هنايا، كنجي نقرا التمرين وكنحاول نحط دوك les valeurs اللي عندي في التمرين، نعرف كل وحده ديالاش. معناه قالك un vendeur souhaite estimer à 10 dirhams près le montant moyen d'achat effectué par chaque client. C'est-à-dire, on se fixe une marge d'erreur de 10 ans, l'analyse des résultats. Une étude pilote montre que l'écart type des achats شحال كيساوي؟ هاو l'écart type طاح ليا كيساوي 800 درهم. كنحط دوك les valeurs اللي عطاونا. L'écart type شحال لقيناه كيساوي؟ هاو هو 100. كنحاول نحط دوك les valeurs اللي عندي تما. نزيد نجبد ال valeur الثانيه. Si on se fixe un seuil de confiance، طاح ليا هو 95%. هاد ال seuil de confiance شنو سميناه؟ هو واحد ناقص الفا. الا عطاني انا ال seuil de confiance واحد ناقص الفا، شحال طاح ليا؟ هو 95%. الا جبدنا ال seuil de confiance، يمكن ليا نجبد منه الفا اللي هي le risque او l'erreur. L'erreur شحال باقي هنا باش نكملو 100%؟ من هاد 95 بقات ليا 5% اللي هي الفا. ديما هذه الطريقه، عطاك seuil de confiance ولا probabilité، باش تجبد منه الفا راه هو الباقي باش تكمل ديك 100%. زيد، حنا كاع les valeurs حطيناهم، بقات عندي valeur وحده. شكون هي؟ ها هو l'écart type جبدناه، عرفنا هذه ال seuil de confiance. Une fois تبان لك هذه راه l'écart type وهذه راه ال seuil de confiance، اذا هذه ال valeur الثالثه هذه 10 اللي داوي عليها من الصباح، شكون هي غادي تكون؟ هي ابسيلون، هي ديك القيمة المهمله. اذا العلاقة باش نحسب la taille، sigma carré راه عندنا، الفا راه عندنا، وديك ال valeur ديما الثالثة اللي بقات شكون اللي غتكون عندك؟ هي l'epsilon. جبدتي جوج اخرين هذوك اللي باينين، l'écart type، ال seuil de confiance. الثالثة ديما اللي بقات راه هي epsilon. Epsilon شحال كتساوي؟ ها هي 10، هي ديك ال valeur الثالثة اللي بقى داوي عليها تم. اذا ابسيلون شحال كتساوي ليا؟ هي 10. نعرف راسي خدام في la loi ديال ال variable aléatoire راه inconnue، نحط العلاقة ديال l'inégalité d'Aubigné-Chebyshev. ال cas اللي عندي في التمرين هو ال moyenne. كتحط ديك les données اللي عندك. حط، لقينا sigma l'écart type كيساوي 100، seuil de confiance الباقي منه الفا هو 5%، l'epsilon هي 10. Automatiquement كتحط هاد الشيء شحال بحال هكا، جبد l'écart type وجبد seuil de confiance، ديك ال valeur الثالثة اللي بقات راه هي l'epsilon اللي هي القيمة المهمله. وراها كتحط العلاقة ديال n في ال cas ديال ال moyenne في l'inégalité d'Aubigné-Chebyshev شنو كتساوي؟ كتساوي لينا هو sigma carré في l'epsilon carré فاش مضروبة ليا في الفا. كلشي عندي، sigma carré هي 100، غترفع الاس 2، l'epsilon carré شحال؟ هي 10 اس 2، الفا اللي هي 5% اللي هي 0.05، باش تخليها بحال هكا وتكتب لي هادشي ب calcul. شحال غتلقى n كتساوي؟ الا حسبتو n بآلة حاسبة غتلقاها كتساوي لي شحال؟ هي 2000. اذا بحال هكا كنتعامل. وريتكم نجبد ديك ال valeur ديال l'écart type ونجبد seuil de confiance، ديك ال valeur الثالثة اللي بقات ديما راه هي ابسيلون، وكتحط العلاقة وكتبدا تجاوب عادي. اذا هادشي اللي كان عندنا في هاد l'application الاولى، نتمنى تكون واضحه. نمشيو l'application الثانية باش نوضحوا الامور ديالنا مزيان. نشوفوا l'application numéro 2 باش نوضحوا الامور ديالنا مزيان. On désire estimer le revenu mensuel moyen dans un secteur de production. قال لك quelle doit être la taille de l'échantillon de salariés à interroger pour que la moyenne empirique ne s'éloigne pas de la moyenne de la population à 100 dirhams avec une probabilité au moins égale à 0.95، sachant que l'écart type est، شحال عطاني l'écart type كيساوي؟ هو 500 درهم par salarié. هنا كنا باش نعرف راسنا خدام في التمرين ديال ال chapitre الاولى ديال la taille ديال l'échantillon. اول مرحلة كنمشي نشوف المطلوب مني. هنا المطلوب مني منين بادي؟ من هنا. قال لك quelle doit، نقرا مزيان، قال لك quelle doit être la taille de l'échantillon. المطلوب منك هو تحدد ليه la taille. اذا ها l'étape الاولى دزتي منها، عرفتي المطلوب هو تجبد la taille. غنمشيو l'étape الثانيه، واش هذا تمرين ديال ال moyenne ولا تمرين ديال la proportion؟ نقراو التمرين ديالنا. قال لك on désire estimer le revenu mensuel moyen dans un secteur de production. Quelle doit être la taille de l'échantillon de salariés à interroger pour que la moyenne empirique ne s'éloigne pas de la moyenne de la population، طاح ليا هو 100، avec une probabilité au moins égale 0.95، sachant que l'écart type كيساوي ليا 500 درهم. اول valeur ثاني هنايا، اول مؤشر كيدل على هذا التمرين ديال ال moyenne، كاين عندي كلمة écart type، ودوك les valeurs اخرين من غير ديك seuil de confiance وال probabilité هما بحال بحال كيكونوا كبر من واحد. هاو l'écart type راه كبر من واحد، 500 راه كبر من واحد، ثاني عندي 100 راه كبر من واحد، وعندي كلمة écart type. هذا التمرين ديالاش؟ راه ديال ال moyenne. قلنا نعرفوا التمرين ديال ال moyenne، كندوز l'étape الثالثة باش نحدد la taille، نشوف واش la loi ديال ال variable aléatoire واش inconnue، واش مذكور لي هذا الشيء راه متبوع ليا بواحد loi normale. ملي كنشوف l'exercice ما كاينش الحس ديال loi normale كيدور. اذا اول حاجة غادي تكتب لي ثاني، ها هو غتكتب لي la loi ديال ال variable aléatoire راه inconnue. عرفنا la loi ديال variable aléatoire inconnue باش نحدو ديك la taille. عندي التمرين ديال ال moyenne، ها العلاقه كنحدوها بالعلاقه ديال l'inégalité de Benini chez B x barre ناقص m اصغر قطعا من l'epsilon اكبر او يساوي واحد ناقص الفا. نحط ليه العلاقه بحال قبيله، غادي نجي نحط ليه ثاني دوك القيم اللي عندي في l'exercice. هاو نبداو بدوك les données. L'écart type شحال عندي كيساوي؟ هاو كيساوي ليا 500. Seuil de confiance او ال probabilité شحال طاح ليا؟ Avec une probabilité au moins égale 0.95. قلنا كلمة seuil de confiance او probabilité راه بحال بحال. اذا هنا seuil de confiance ولا probabilité واحد ناقص الفا شحال طاح ليا؟ كيساوي هو 0.95. خاصني نجبد alpha. Alpha شحال؟ هو الباقي من 0.95 اللي هو شحال غتبقى عندي؟ هو 0.05. هي غتبقى الفا شحال؟ هاد 0.95 شحال هي؟ 95%. الفا هو الباقي باش نكمل 100%. شحال بقات عندي باش نكمل 100%؟ هي 5% اللي هي الفا، اللي هي le risque او l'erreur. جبدنا جوج ديال les valeurs، ديك الثالثه اللي بقات شكون هي اللي غتكون؟ هي ابسيلون. بحال هكا نتعامل. ابسيلون شحال غتساوي عندي في l'exercice؟ ها هو ال seuil de confiance هو 0.95، هذيك l'écart type ها هو 500، ديك ال valeur الثالثه اللي بقات عندي شحال هي؟ ديك 100. شكون هي؟ Automatiquement جبدتي الاولى، الثانيه، ديك الثالثه اللي بقات راه هي ابسيلون. شحال كتساوي عندي في l'exercice؟ هو 100 درهم، هي 100. وراها كتحط علاقه باش كنحسبوا la taille ديال l'échantillon ب l'inégalité de binôme Chebyshev. في ال cas ديال ال moyenne كتساوي هو sigma carré في l'epsilon carré في الفا اللي هو le risque. Sigma carré شحال عندي؟ هو 500، ها هو carré. L'epsilon carré شحال جبدنا؟ ليبسيلون جبدناه هو 100 أس 2 في الفا. شحال عندي في l'exercice؟ هو 5%. تبع نفس الطريقه اللي كنوريك. الا حسبنا هادشي ب calcul شحال غادي نلقاو؟ n كتساوي ليا هو 500. اذا بحال هكا خاصني نتعامل. هادشي كان عندي في l'application الثانيه ونتمنى حتى هي تكون واضحه. Every day somebody tryna test you. Every day somebody tryna end you. Pull up in the roadster SV. Pockets overweight, getting hefty. Coming for the king, that's a far cry. Come alive in the fall time. No competition, you don't really listen. In the blue new slime, bumping New Edition.